قبل ما نقول حتى شي حاجة غتسمعوا هاد السيدة هادي وعاد غادي نهضروا، عاد غنقول لكم شنو عندي. أنا أتوقع أن كأس أفريقيا التي ستنظم في المغرب لن يفوز بها لا المنتخب المغربي ولا الجزائري ولا التونسي ولا المصري، ورغم قوة هذه المنتخبات العربية وحماس جماهيرها، إلا أن توقعي يتجه بقوة نحو القارة السمراء، حيث أتوقع أن المنتخب السنغالي سيكون هو البطل وسيحمل الكأس من قلب المغرب. الخوت، سمعتوا شنو قالت؟ انا كنتحداها، انا كنتحداها من هذا المنبر هذا، المغرب اللي غيفوز، وغنشوفوا التوقع واش ديالي ولا ديالها، واللي مغربي غيبان في هذا الفيديو هذا. الله الوطن الملك، عاش المغرب، والكاس غيبقى في المغرب. تحية طيبة. انا كنتحدى هاد العرافه هادي.